توماس سمعان، اهلا وسهلا فيك على ليبانيس بارك للمره الثانيه. ونحن بليبانيس بارك يا توماس متابعينك وين ما كان. انا شخصيا كل ما اطلع حبيبي. على التي في بحكي عنك وعن القلعه بودكاست، لانه اللي عم تعمله يا توماس رائع، ان كان على التوعيه الاقتصاديه، وان كان دفع العالم انه يرجعوا يفكروا انه هن خلقوا حرين اقتصاديا ولازم يبقوا احرار اقتصاديا، وان كان بعالم البيتكوين هالتوعية اللي عم تعملها الرائعة يلي عم بتوعي العالم اقتصاديا على البيتكوين. فاليوم صح صح. ببرنامج سؤال، مستقبلينك اليوم تنجاوب على سؤال العالم كثير عم تسأله. مشان هيك فقرات سؤال هن حلقات قصيرة، فرح نسألك سؤال وبدنا ناخذ الجواب منك من اختصاصي مثلك. توماس، شو يعني لايتنج؟ شو هي اللايتنج نتورك؟ وهل هي بيتكوين او لا؟ تفضل. اوكي، اول شيء ميرسي على استضافتك، وكمان انت يعني الشغل اللي عم تعمله رائع. وبخصوص اللايتنج نتورك، او زي ما نسميها بالعربي شبكة البرق. آه هي لانه بالبيتكوين مثل ما بتعرف انه في عندك ليميت على البلوك سايز. يعني البيتكوين اول شيء في عنده شغله انه كل 10 دقائق on average متوسط تقدر تعمل settlement او تقدر تخلص عملية. يعني كل 10 دقايق يجي واحد من الواينز يقدر يعمل لك confirmation، يصدق لك على بلوك. مزبوط. مزبوط، صحيح. فهيدي مشكلة. يعني إذا أنت اليوم بدك تفوت تشتري مني بالبيتكوين، أنا عندي قهوة، أوكي، بدك تفوت تشتري خيي فنجان قهوة، ما بدك تقعد تنطر 10 دقايق أو حتى أيام نص ساعة لتخلص هيدي العملية. فهون شو عملوا بتطوير البيتكوين؟ لاحظوا في هيدي المشكلة. بما انه كبر النتورك، يعني صار في عندك عالم اكثر عم بتفوت على البيتكوين، وصارت العالم اكثر عم تستعمل البيتكوين. لاحظوا انه صار لازم لك لاير 2، يعني طبقة تانية آه، على البيتكوين. اوكي، يعني هو عندنا الطبقة الأساسية اللي كلنا بنعرفها، اللي فيها بلوك تشين وكذا والى اخره. تم تطوير طبقة تانية اللي هي اسمها شبكة البرق أو The Lightning Network. شو فايدتها هيدي الشبكة؟ قبل ما نفوت بالتقنيات، هي إنه إذا أنا اليوم بدي فوت لعندك، صرت بقدر أنت شخص عندك قهوة، صرت بقدر فوت لعندك أدفع بالبيتكوين بظرف ثانية ثانيتين، بصيروا عندك على الطبقة التانية. يعني الفكرة منه فيك تعمل بشكل سريع العمليات. ويقال انه اللايتنج نتورك بيتحمل 600 ألف معاملة بالثانية. يعني تمام كتير، وبحل مشكلة السرعة بالعمليات. هلا إذا بدك تعرف كيف تشتغل تقنيا، بهمك تعرف. مزبوط. هو نحن عندنا لك حلقه رح نحط اللينك تبعها بكعب الفيديو. مم. انت حكيت عن صح. اللايتنج نتورك بشكل كثير مفصل. صراحه، اكثر من قصه تقنيا عبالي اعرف. يعني انا عم جمعت لك الاسئله اللي العالم عم تسالهم عن هيدا الموضوع. مم. دونك اكدت بحديثك انه اللايتنج نتورك بعدنا عم نشتغل بيتكوين وما طلعنا على غير كرنسي. صح صح. يعني ما يعني عم بدفع الفكرة يو اس هي دي تي انا. 100%. الفكرة اوكي. هي ليش اللايتنج نتورك أو شبكة البرق شيء منيح وللبيتكوين وإلى آخره. لأنه مش مثل العملات البديلة التانية، إنه بتخترع نتورك جديد وبتخترع توكن جديدة أو عملة جديدة، بل مظبوط. بتستعمل البيتكوين. يعني بتستعمل البيتكوين وبعدك كأنك عم تستعمل البيتكوين 100%. يعني البيتكوين اللي بتستعملهم على الشبكة الأصلية هن ذاتهم بيتم استعمالهم على شبكة البرق. وفيك بكل سهولة إنك تنقل من شبكة البرق على شبكة البيتكوين الأصلية من خلال ترانزاكشن، يعني من خلال معاملة تبعتهم من هون لهون. وهي الفكرة الأساسية من اللايتنينج نتورك. يعني هون بدنا نحكي عن السلبيات والإيجابيات. يعني بدك تقول لي ما زال هالقد كتير منيح مظبوط. اللايتنينج نتورك وإلى آخره، ليش ما كل العالم بتستعمله وخلص نتخلى عن النتورك الأصلي؟ مزبوط. هون السؤال مزبوط، يعني اللي عم تقوله، يعني السؤال بينطرح. بس وين المشكلة؟ هي إنه باللايتنينج نتورك أول شيء تا يقدر يمشي لازم يكون في عندك النتورك لاير الأصلي 1. لاير 1 تقدر تعمل عليه التغطية أو تعمل السيتلمنت عليه. وتاني شغلة، اللايتنينج نتورك منه مطور كرمال نستعمله
العمليات الكبيرة. يعني اللايتنج نتورك هو سريع وهو بيتحمل كتير عمليات، بس فيه مشكلة إنه منه آمن قد النتورك الأصلي. يعني النتورك الأصلي هو يعني منه بطيء بلوك وكل تشين. شيء. هو بيشتغل على البلوك تشين، يعني هو بيشتغل إذا اقدر. بدنا نفسرها بطريقة سهلة. هو بيكون في أنا وياك بنفتح تشانل، أوكي. هيدي التشانل بتكون هي عبارة عن أدرس فيه كذا إمضة. يعني يعني أنا عندي إمضة عليه للأدرس وأنت عندك إمضة على هذا الأدرس. بنعمل فاندنج لهيدا الأدرس، يعني بنحط عليه let's say 1 بيتكوين. وهيدا ال 1 بيتكوين على هيدا التشانل اللي هي المالتي سيجنتشر أدرس فينا نتبادل فيهم قد ما بدنا. وبعدين اثنيناتنا أنا وياك بنقرر إنه نسكرها هيدا التشانل، وبس يصير في تسكير نرجع لهيدا نعمل. التشانل وين بيروحوا؟ بيرجعوا على البلوك تشين يرجع الأصلية. على البلوك تشين. يعني هيدي بس صح. اللايتنج نتورك بحد ذاته منه بلوك تشين، يعني منه على نظام البلوك هو تشين. مش انا بعمل مايننج مزبوط. وببعث لك وبدي العالم صح توافق صح عليه. كرمال هيك صح. استعملت عباره انه هو اقل سكيور من اللاير 1. هو اقل سكيور لانه يعني انت بالنهايه عم بتفوت بادرس، وعم بيصير السيتلمنت بين انت بيني وبينك على التشانل من خلال هيدا الادرس. بس السكيورتي هي ذاتها وين بتصير؟ بس نسكر هيدا التشانل بصير في خلص. عنا سيتلمنت على البلوك تشين الاصليه. 100%. آه. طيب وهون نحن قادرين نخلق وولت ادرس تنقدر نبعث مساجات، او نخلق اللايتنج ادرس او بسميها اللي بدك اياها، تنقدر نبعث تنخلق هالتشانل بيننا وبينك، نقدر نبعث لعندك بيتكوينز ونتلقى على كل البلاتفورمز. يعني لا سي على بايننس اللي هو الاشهر، على بلوك تشين، على بقيه البلاتفورمز. صح. هون الشيء لانه شلون المشكله او الشيء كمان السلبي، بس مع الوقت حيتحسن. هو انه كل هدول البيج اكسشينجز المنصات بعد لهلا، لانه اللايتنج نتورك شيء جديد يعتبر، بعد لهلا ما تبنوه بشكل كبير. يعني مؤخرا عندنا كراكن، احدى اكبر المنصات، تبنته من شي شهر. شوي شوي يعني بده يبلش يلحقوا البقيه وتصيروا يتبنوا، بتصير موجوده بهوديك المنصات. بس nonetheless في عندك كتير وولتس هن لشبكه البرك، ويعني مثل بلو وولت، بلو مثل ويلت صح. ساتوشي، وولت اوف ساتوشي. في عندك سترايك، زاب، في كذا وحده يعني. بس المنصات الكبيره بعمل بن. تعتبر انه المنصات الكبيره ما تبنتها لانه من مصلحتها انك تبيع وتشتري بيتكوين على البلاتفورم تبعها، ولا كانه هي اذا انا وياك عندنا بايننس اكونت تاخذهم من الجيبه اليمين بتحطهم بالشمال مثلا؟ صح. يعني في بارت اوف ات هيدي الشغله، انه لانه هن بالنهايه المنصات عندهم لاير لهم، يعني عندهم طبقه ايه. لهم اللي هي بتيجي يعني بين باينس اكونت تبع جون ماري للباينس اكونت تبع توماس. خلص مش ضروري يعملوا سيتلمنت على النتورك، هيك كانه لاير بس منا يونيفرسال، وبس بتزبط على باينس. يعني اذا انا عندي بيز اكونت مجبورين نعمل سيتلمنت على البلوك تشين. بس في هيدي الشغله اللي قلتها. في اوكي. شغله تانية يعني ليش معقول ما يكونوا تبنوها بشكل سريع؟ هي لانه كل هدول المنصات بيستفيدوا من الفكره انه في عندك عملات بديله. كل هديك العملات البديله الريزون داتر تبعهم اذا بدنا نقول هي انه اسرع من البيتكوين 100%. وكثير مزبوط. فهلا لانه صار في عندنا سولوشن لهيدي الشغله اللي هي شبكه البرق، يمكن كثير من هوديك الالت كوينز ما عاد لهم فايده، عرفت كيف؟ مظبوط. فكمان في هيدي الشغله يعني. هيك عم نعمل سبيكيوليشن، ما بنعرف ليش، بس مع الوقت اكيد رح يضطروا يفوتوا فيها. 100%. رح اختم معك بسؤال. شفناك نكتت على تويتر، نحن من ابرز المتابعين لك على تويتر. شفناك بتنكت على كثير حبيبي. قصص. بتعمل قصص كثير مهضومه، بس بس حكيت على تويتر عن في بار بمان مخايل قرر انه يقبض كريبتو. ف صح. وكانك اوحيت بطريقه ما انه رح بتكون بين البايننس اكونت، انه ما رح تكون او يو اس دي تي او وات ايفر، انه ما رح تكون امم بيتكوين. يعني ما رح ادفع حق الويسكي تبعي 0 شيء بيتكوين. هل مزبوط. بتعتبر يعني حتى لو هو ما رح يقبض حق بيتكوين، حتى لو رح يقبض حق يو اس دي تي او رح تكون بايننس اكونت او وات ايفر، ما بتعتبر اتليست هالخطوه هي خطوه ولن صغيره باتجاه اعتماد الكريبتو بحياتنا؟
مزبوط، مبلا أكيد يعني حتى لو small steps، أوكي، لو خطوة صغيرة هي يعني شيء منيح، وكل هالاشياء بتحفز العالم أو بتشجع العالم إنه تستعمل أكثر البيتكوين. بالنهاية يعني it's up to the merchant، يعني هو التاجر شو بيفضل، يعني إذا هيك أهين 100%. له يعمل هيك. بس هو الفكرة اللي نحن على طول بنجرب إنه نعلمها للعالم إنه شوي تتخلى عن الباينانس وغيره، لأنه هدول مثل البنوك، يعني يومًا ما ممكن يصير في عطلة ما يقدروا بقى يعطوك مصرياتك. الفكرة بالبيتكوين هي إنه أنت بتحمل البيتكوين تبعك وموجودين عندك وبراسك الprivate keys وإلى آخره، فمنك مضطر تستعمل third party، يعني 100%. شخص ثالث للtransaction تبعك. بس عم إذا نحكي هلأ مثل أنت بلو وولت بعد ما اب. فتت على مثل blue wallet وكتير غيرها، يعني في كتير wallets. مع الوقت لازم العالم تبلش تصير to familiarize مع هدول الخدمات، لأنه أكيد أحسن وأأمن لإلهم. بيرفكت. توماس، انا بشكرك على وقتك لليوم. كانت حلقه سريعه، بس هذا هو نظام البرنامج، يعني ما بينسبع منك صراحه، خزان معلومات متنقل. حبيبي. ثانك يو على وقتك، ميرسي لك، يعني ميرسي. انبسطنا فيك اليوم. ولكل الاشخاص اللي حابين يتابعوك، اكيد رح يقطع هلا الادريس تبعك على تويتر، وادريس العب بودكاست على تويتر وعلى يوتيوب، واللينك اصلا موجودين بالدسكربشن بوكس.